ميني طاكوس بولي ماريني بصلصه الطحينه بنه واعره. اول حاجه الدجاج تاعنا مقطع صغير نديروا له لي زيبيس، نزيدوا له شويه زيت، لا موطارد وعصير الليمون، نخلطو نخليه يتمرن واحد الساعه في الفريجيدر. من بعد ما قلة ما تلصقش نحطوها فوق النار نخلوها تسخن مليح، نزيدو عليها الدجاج ماريني تاعنا نطيبوه واحد 5 دقائق 10 دقائق على حسب النار تاعكم حتى يتحمر مليح. نزيدو هنايا لا كريم فريش ونجو نزيدو هذوك المكون اللي راح يبدل كلش في لاروسات. طحينة السمسم من شركة الزهرة بزاف الذوق تاعها بنين، نقدروا نخدموا بها بزاف ديروسات شابين. هنايا زيد واحد المجموع مغارف كبار خلطها مليح نخليها تشرب طريبيه، ونجيب هنايا ورقه تورتيلا مقطعه على زوج، نحط لافرس في البدايه ونغلقها كي شغل حبه بوراك صغيره ميني طاكوس، نروليها مليح نسي كيفاش نغلقها باش ما تخرج كامل لا كريم، نحطوهم في مقلاة فيها رايات ولا في بانينوز نغلق عليهم يتحمروا مليح، والطاكوس تاعنا ميني راهم واجدين بصحتكم وصحه فطوركم. الله يبارك، الريحه ما شاء الله.